السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دخلوا في صلب الموضوع. كما كيقول المثل، الجمل كيشوف غير في قعرورة صاحبه وكيضحك عليه، هو ما شافش القعروره ديالو، يعني ديك الحديبه هذيك الاخر ديالو، فهمتوا؟ كيشوف غير عيب اللي قدامه، ما كيشوفش العيب ديالو شنو عنده هو، فهمتوا؟ انا ما بقيت انا ما فهمت والو من هادشي اللي كتروجوا ليه. حكا غادي تنوض عاوتاني شكايات على من؟ على اللبس. اللبس راه ما بغيتش نحط التصاور اللي كانوا عند امهم، وراه فضيحة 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 كبرى. اما دابا الصراحة وانتي اصلا ما شتيش راسك شنو كنتي كتلبسي. راه عندي التصاور، راني درتهم في ال miniature. انت ما شتيش راسك شنو كنتي كتلبسي. ما كتعجبنيش انا الحقره، شتي الحقره؟ ما كتعجبنيش الحقره، نقولها لك نيشان ونجيك صراحة face à face. انا ما تعطيني لا انت ولا هي، ولكن كنشوف انايا الحقره. شتي شنو هي الحقره؟ والنفاق، النفاق والحقره. دابا انت خارجه يعلم الله شحال عندك من عام، 40 ولا 45 عام، وكتقارني راسك مع هادوك البنات. نفس الكسوة اللي كيلبسوا ديك البنات كتلبسيها حتى انتيا. ولاو الفيديوهات ديالها القدام، ولاو الفيديوهات ديالها القدام. دابا علاش كديروا واحد الضجة بدون فائده؟ كما كيقولوا الدخان بلا عافيه، ما كتحشموش. هادشي راه ماشي مزيان. إيه راه هما عايشين حياتهم، شتي هما عايشين حياتهم وانتم كتبلابليو. ديروا شي محتوى، ديروا شي محتوى وخدموا فيه، ديروا شي محتوى خدموا فيه احسن لكم، لان هادشي راه غير نفاق. انا كنصيحه، فهمتي، كنصيحه. شي حاجة اخرى منك ليهم، ولكن هما كيخدموا محتوى ديالهم عادي، فرحانين ماشيين يساراو، وانتم حاضيين. حقا البنت غادي تموت، حقا غادي تصفيها لها. علاش غتصفيها لها؟ لما يتصفي البنت والله اعلم. الا انتم عندكم هذه الكبده الله اعلم اش غتصفيو، هي غير كترجف عليها. الله يهديكم، الله يهديكم. ما فهمتش انايا علاش عليكم، علاش فيكم هذا الحقد، علاش فيكم هذا البغض والنفاق، و غير شايفين ال buzz، حيت هما ما كيبارطاجيوش، ما كيبارطاجيوش. كيقول لك اللي شاف الحق يهضر. شتو انا اقسم بالله لو كان نشوف انايا الام هي اللي كانت يعني هي اصلا هي حتى هي الله يحسن عوانها، هي حتى هي ام وشنو غنقول لك، ام كتصنت، ام كتصنت اللي كيقول لها شي حاجة كدير رايهم، ما كديرش راي راسها كما كدير السريعة، كدير داكشي اللي قال لها راسها، ماشي اللي كيتقول لها الناس. وهما فين خرجوا عليها؟ شتو هما فين خرجوا عليها؟ مشات لا ولاد ولا راجل ولا راه ما عاد راهي في المحاكم تجارة، المحاكم تجارة. شهادشي ما صراحة ما لا حياة لمن تنادي. صراحة أنا كنصحها خص تتعامل مع بناتها وتبين لهم بأنها تغيرات، وتمشي عند طبيب نفساني باش يعالجها. يخصها تعالج، شتو يخصها تعالج. وقالتها بانوخراما، قالتها في شلا فيديوهات ديالها، قالت لهم خصها تمشي تعالج لانها مريضه نفسانيا، فهمتوا؟ هي مريضه، الله يحسن عوانها، والكبده صعيبة، والام لا لعقوق الوالدين، وحنا ما باغيينش هاد الشيء يصرى، ولكن خص هي تسقد راسها وتمشي تعالج راسها وما ديرش الراي ديال الناس، ما ديرش الراي ديال راه حتى واحد ما غيعقل عليها. شتو حتى واحد ما غادي يعقل عليها. علاش؟ لانها دارت شي حوايج اللي هما ما غاديش ينفعوها في المستقبل، غاتندم عليهم، غاتندم عليهم. شوفوا غير واسمو كانت دير مع بوكريشه، كل نهار كتهز كل نهار شكاية، كل نهار شكاية وكيخرج منها براءه، كل نهار شكاية وكيخرج براءه، كل نهار. وكيفاش كيفاش باغيين نتوما هذا الراجل غيشوف عاد فيها؟ وكيفاش باغيين عاد ولادها غيشوفوا فيها؟ كيقولوا لك كتغرق بانا، وبا ما داير والو، هي كتغرقو، فهمتوا؟ يعني لو كان خلات، وديما كنقولها انا، ديما كنقولها، كنقول لها خلي غير واحد الفجوة فين يبقاو يشوفوا، ويعني يكون عندها واحد الامال ان ولادها يشوفوا فيها، وراجلها يقدر يولي لها. علاش لا؟ علاش لا؟ صغيرة وزينه الصراحة، ولكن فعايلها هما اللي داروها بها، فعايلها هما اللي داروا لها هاد الشيء. المهم الاخوان، كنتمنى ان كلشي. يقول لها تمشي تبدل حياتها وتبدل العقلية ديالها وتبدل باش يشوفوها بناتها تبدلات وتغيرات من الاحسن، من الاسوأ الى الاحسن. لان هادشي لازم الا مشات حتى لهاد، الا مشات عاد كملت في المسيرة ديالها، هذيك المراة غادي يصرى فيها شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، فهمتوا؟ يعني الصراحة انا كنصحها كنصيحه، الا بغات تسترجع بناتها وولادها، حيت هذوك الولاد الصغارين غيجي واحد النهار غادي يقولوا لها bye bye يا ماما. علاش؟ لان غيبقاو يمشيو يكبروا، غيديروا ديك 14 وغادي يفهموا وغيمشيو يدخلوا الانترنت وغيشوفوا كاع داكشي واش غادي تمحى. هي محات اللايفات ومحات داكشي، ولكن راه كاينين الناس اللي كيهزوا صحاب الحسنات اللي كيوسخوا كيشوهوا لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن اش غنقول لكم، الله يرد بها، الله يرد بالام. وانت يا الاخت المسلمة، ياك الاسلام كتخافي الله، خافي شوية الله، خافي هذوك الخرجات ديالك لا علاقة لهم بالملف، ناقشي الملف. اما حياتهم فحياتهم الشخصية، فهمتي؟ هذيك حياة شخصية، وباش انك تحاسبي الواحد علاش كتلبس هكا، حاسبي راسك، حاسبي نفسك، فهمتي؟ حاسبي نفسك. ياك انت كديري المكياج وكتخرجي كديري المكياج كتلبسي العنق ديالك كامل عريان. جمال المرأة اشنو هو؟ جمال المرأة هو العنق، جمال المرأة هو العنق، هما راهم صغارات. اما انت فراكي كبيرة، وقلتي يمكن راكي مزوجه ولا لا، يمكن حيت انا ما كنتبعكش، يعني غير ديك اللقطة قلت شو سبحان الله، شوف هي من وليت لها الاخر تلقيتها هي اكفس من الكفس، سبحان الله. علاش زعما؟ بغيت نعرف علاش، حقرا، انتقام، ولا الربح من الادسنس عندنا يعني على ظهر الناس؟ يعني هادشي ما غير معقول. من جيت تناقدي ديريني انتقاد، انت منتقده، ماشي تناقدي وتعايري حكا كياكلوا بحال المساخط، كياكلوا بحال ما هذا الاسلوب تاع الانتقاد؟ سيري روحي قراو شوية على الانتقاد. شنو هو الانتقاد؟ هو تعطي له نصيحة يتبدل من الاسوأ الى الاحسن، ماشي نتوما هذا راه كمعايره، هذه راه معاطيه، هذه نضرب في الاراض وبزاف ديال الحوايج. يعني كما كنقولوا كتبينوا واحد النظرة قبيحة على المغاربة وعلى المراة المغربية، رغم ان المراة المغربية شرفت المغرب بالاخلاق ديالها وبالتصرفات ديالها، وشوفي في اي ميدان كتحطيها، اي ميدان كتحطي المراة المغربية كتحمر لك الوجه. وانتم فاش حمرتوا لنا الوجه؟ في الشوهه، في عن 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 عن. لو كان ماشي نتوما المنتقدين ما غاديش يطلعوا هذوك القنوات. سيروا روحوا انتقدوا شي قنوات اخرين فيهم الفساد غادي تطلعوهم، حيت نتوما اللي كتطلعوا، فهمتوا؟ المنتقدين هما اللي كيطلعوا. باش تقولي لك اكسوا ماشي هي هذيك ودي دي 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 دو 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 دا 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 دا, دا المكياج وداك الشيء كلشي كديروه، حتى نتوما كديروه. ها والشطيح كتشطحوا، هي المنتقدين حتى نتوما كتشطحوا في الواتساب وفي داك الشيء. انا ماشي كندافع عليهم، لا، حتى هما غالطين، ولكن كنشوف انا الجمل كيضحك على صاحبه هو ناسي قعرورته، فهمتوا؟ انا هذا هو ال message اللي بغيت نقول. الله يعاونكم.